بغيت نسقسيك كيفاش تلاقيتي الجمهور ديالك التطواني اليوم وكيفاش كان تفاعل معك؟ الجمهور كان رائع. بالنسبة لي تعتبر هذه الحفلة هذه من احسن الحفلات اللي دوزتها في المغرب. حفلة جميله، الجمهور كان متفاعل جدا. انا كنت حسيت براحة كبيرة وانا اليوم على المسرح، بحيث كان تفاعل وكان انسجام، وكان الناس تقريبا الاغاني كلها كانوا اغلبها الناس كتغنيها، كانت حفلة رائعه. شنو رايك في اغنية وعدي في حله جديده؟ كانوا صيفطوها لي من فترة هادي واحد تقريبا شي 4 الاسابيع، ولقيت ان الفكرة علاش لا، المطرب اللي كيغنيها مطرب جميل وحتى اللحن مختلف، يعني pourquoi pas يعني. كنلاحظوا انك كتهضر باللغة المصرية اكثر من الدارجة المغربية، وهذا كيعطي انطباع ان الجمهور يعني كيشوفك كتميل لمصر اكثر من المغرب. شنو الراي ديالك؟ ما تنهضرش بان كنهضر بالمغربي بالمصريه هنا في المغرب، بالعكس تاع المسرح او مع في المغرب دائما كنهضر بالمغربيه، ما تنعتقش بان كنهضر بالمصريه. كنهضر بالمصريه لما تيكون كنكون في القاهرة او في الدول العربية تنهضر بالمصريه، انما في المغرب لا ما كنعتقدش.